دينيز، بدك غزولة الغامضة ولا كيس غزولة؟ هاد. الغزولة الغامضة. إيه. حطها بالمي. يا شو طلع لك؟ هذا. طلع لك سيارة، سيارة شرطة. طيب بدك مصاصة هيك على شكل هاي ولا غزولة الغامضة؟ نقي هاي ولا هاي؟ غزولة. غزولة. يلا حطها بالمي. شو طلع؟ يه فاضية. طيب بيضة الحظ ولا غزولة الغامضة؟ غامضة. أكيد؟ أكيد. شو طلع بقلبها؟ هذا. طلع بقلبها جيلي. طيب تعال نشوف ايش طلع بقلبها. ايه مارشميلو.